MashaAllah, what an emotional and meaningful performance. Thank you, Grade 4, for reminding us of the immense value of our mothers. Even at a young age, the beauty of Islamic teaching shine bright. Let us welcome Abdullah from Grade 1 to perform a soothing Islamic song. رقت عيناي شوقا فلطيبة درفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورزقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب للحق تعلق وبضاره لا تعلق يبتي أسأل خالقه فأتاه الوحي فأشر اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جدتك صوتا لرسول الله محبا ذي الروضة سكنت روحي وجوال الهات محمد يا طيبة جدتك صوتا لرسول الله محبا ذي الروضة سكنت روحي وجوال اللات محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله جزاك الله خير.